عسلامة يا سكر بلاما. جيناكم فيديو جديد وان شاء الله ما نكونش طولت عليكم وتكونوا بصحة جيدة. الفيديو تاع اليوم كما العادة طاقة إيجابية، حماس. راكي قاعدة وما قدرتيش ولا ما عرفتيش كيفاش تبدايها، سموا الله، نقولوا بسم الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. نبداوها بقهوة ولا ماشي قهوة، أتاي. المهم في القهوة تاعكم ما تحطوش الحليب، les produits laitiers، الحليب ومشتقاته راهم ينفخوكم، ما فيهم حتى فايدة. ديروا حليب تاع الشوفان، le lait d'avoine ولا le lait d'amande. أنا هذا هو الحليب اللي نستعملو، ولا حليب اللوز. درت حليب تاع l'avoine تاع الشوفان، ضفت شوية قرفه وشوية كاكاو وبكميه قليله، يعني غير باش اللي ما قادرش على هذيك القهوة القاصحه ضيفوا حليب الشوفان ولا حليب اللوز. الفطور كذلك يكون كامل مكمول. انا ديما نزيد له les légumes crus. كيما هنا اليوم خديت خبز تاع الشعير، درتو bien grillé، درت شوية l'avocat وشوية طماطم وكذلك بذور الشيا، ولكن عادة نزيد الخيار. المهم انا الفطور تاع الصباح هو اللي نشد به روحي مليح. اذا الى الامام. انا هبطت لتحت، نبداوها من الاسفل ونجو طالعين. هاد البيت le coin bureau تاعي، نظفت كلش، نقيت هاد le sofa كيما شفتو، جوزت l'aspirateur كنت سيقتها déjà، ونفت les tapis وكامل. ما وريتش كلش، كاع نعرفو نخدمو شغل، فقط باش الواحد كيكون شوية عجزان وفنيان هكذايا، هادي تصرى كامل، كي يشوف كاش فيديو هكذايا يتحمس وتكون فيها الطاقة الإيجابية. إذا ما تساوناش الحباب في هذاك ال like، مرحبا بكم معايا ديما في القناة. الفيديو اللي فات والله غير يعني عييت باش درت له المونتاج، لأنه أنا ندير غير ال week-end، la semaine راني خدامة، وقلت لكم نشتغل في الميدان الصحي، مرات عندي 35 ساعة في الأسبوع خدمة برا البيت. ولكن les likes هزهم الماء داهم الريح، ما كانش تفاعل ولا شيء. معليش، نروحو ديما مع الواحد يفيد ويستفاد. انايا هكذا نحط التليفون تاعي، ما عنديش même pas caméra، يعني ما نصورش بالكاميرا، نحط التليفون كي ندير une recette وتكون ناجحة نقول معليش نقاسمها مع الجماعة، ولا هكذا des vlogs باش نمدو الطاقة الايجابية. ديما مرحبا بكم معايا في القناة. هذا le sofa لي تفتح، donc دايرتها quand même chambre d'invité، كي يجيكم كاش ضيف نفتح ندير له un drap ونفرشو. دوك نوري لكم كيفاش يتفتح. عندي الفوق وهبطته، وال solarium اللي كان عندي في ال sous-sol طلعته الفوق، ومن بعد ان شاء الله نهار واحد اخر ندير لكم فيديو وندير لكم دوره كاملة. هو غير ندفعو شوية un clic هكذايا ويتفتح من les deux côtés، وندير له نفرش له un drap، mais sinon ديما نغلقو باش نشرب قهوة هكذايا في ولا لاتاي، ولا دايرة en face la télé باش ندير des pauses كي نكون ندير المونتاج نريح شوية ومن بعد je reprends هكذا. المهم هاد la chambre ما عنديش كبيرة بزاف، يعني c'est pour ça درتها من الجهة اللي من هي coin bureau. هاد الصوفا اللي قلت لكم يتفتح، والطابله في الوسط عندي la télévision en face، وشنو فيها deux placards، واحد à gauche قدام الطاقة والبلاكار الوسطاني. انا وريت لكم كيفاش كينفتحوا كيفاش يولي. des fois كي تكون chambre صغيرة تقولوا ما عندنا ما نديرو، ولكن non، تقدر تكون coin bureau، تقدر تكون comme une chambre d'invité. عطيتكم النظرة كاملة بين قوسين جماعة. وهاد la chambre جاية في sous-sol في un coin، وكم فيها الطاقة و les sous-sols تاع دوكا اللي ولاو يبنوهم les fenêtres d'une hauteur et largeur ما شاء الله، ماشي كيما les sous-sols تاع زمان، vraiment ضاويه كي تكون هذيك الشميسه تدخل لها البيت والله تسخن ما شاء الله. وهنا جيت l'autre chambre، البيت رقاد مازال ما فتحتش les rideaux، كانت شوية شميسه ومن بعد تمتم تغيم الحال، بصح وطاح البرد عندنا، راهي مع صباح 12 11 degrés، week-end كامل يعني السبت والحد والشتا طيح. Alors قلت au moins ندير deux couvertures ونبدل les draps. هذه هي. donc جيت لهاد la chambre كيما راكو تشوفوا، هاد les draps شوية سخونين par rapport اللي كانوا، ودرت les autres draps au lavage bien sûr. حنا اليوم رانا الحد، donc ال week-end خمو على الطياب واش ندير لهم. انا يسلكوني، دوك نقول لكم واش يسلكوني. الوصفة طبعا فيها دوك نطلعوا للكوزينه، وديما وصفاتي راكم تعرفوا ما نحبش نطول بزاف عليكم، خفيف وظريف، parce que نعرف بلي الكوزينة كي ندخلوا لها يا ودي ما نخرجوش، ولا خرجنا نخرجوا مدقدقين épuisés. Alors ديما الواحد يروح مع الحاجة السهلة. هنا كيما شفتوا درت les coussins وكامل la jetée من الفوق، وراني كملت جوزت l'aspirateur وكامل، عاودت ظلمت، بدلت le pouf هذاك بيض درتو على حسب la couleur تاع la jetée و les rideaux، والدعوة راهي clean الحمد لله. كيف كيف هاد la chambre صبغتها في الصيف، نحيت les cache-fils، دوكا لازم نعاود نشري ال cache-fils تاع la télévision، نكره كي الخيوط يقعدوا باينين هكذا. صالون والبيوت راني غير نقول ن commander، والله ما كفاني الوقت، مازال كاع ما commandé. طلعت الفوق دوكا كنت نفيكسي في التليفون، درت له le bras هذاك اللي نشد به التليفون، و stockage هبلني. Donc نحبس ونعاود نديماري. المهم واش اللي يسلكني؟ les tortillas. ديما عندي les tortillas، هذا النوع تاع التورتيا البيوضه نستعملهم للدراري. ليا انايا ناخذ au blé. اذا خديت حبه بيض، درت لها شوية ملح، شوية فلفل اسود، وراح نطلي التورتيا تاعي من الفوق. هذه غير باش نساعدو التورتيا باش تنفخ وتطلع وتتفتح هكذا، باش نقدروا نديروها كيما سوفلي ولا ساندويتش. اذا كي طليتها مليح بالبيض، هذاك البيض اللي ملحناه درنا له شوية فلفل اسود، في الاخر زدت رشيت بشوية زعتر، زعتره du thym، وضعت التورتيا تاعي فوق ورق الزبدة. مهم جدا انه الفرن تاعكم ما تشعلوهش من الاسفل. وهنا وريت لكم كيفاش راهي تتنفخ تطلع، لازم برك la grille تاع الفوق اللي تكون مفتوحة، يعني نطيبوا لها طياب من الفوق هكذا باش la couche التحتانيه se détache ونقدروا نفتحوها. فهمتوني ان شاء الله؟ لانه كان تشعلوا لها من التحت تقعد لكم كيما البيتزا هكذايا وما تتفتحش. حنا حابين نفتحوها باش هكذايا نديروها farcie لداخل وتجينا كيما سوفلي قلت لكم ولا ساندويتش. عمروها كيما تحبوا، انا درت لها شوية thon، شوية خيار، شوية زيتون، تقدروا ديروا لها une sauce. انا الدراري يحبوا الفرomage وكامل، انا قلت لكم les produits اللي تي خلاص قطعتهم، وهكذايا تبقوها مع الجهة وقطعوها. المهم لا حبيتو ديروا كمية كبيرة 3 4 5 tortillas، ديروا un plateau يكون كبير وديروها في الفرن الكبير. انا هذه وجدتها غير ليوسف، خاطش ياسمين راهي في الخدمة، خدمة اليوم الحد غير ليوسف، اذا استعملت الفرن الصغير، درتها في un petit plateau. وانا كنت خديت ال booster تاعي donc ما جاتش. وتجيكم هكذايا تقول شي مخدومة ب la pâte feuilletée، خفيفة وبنينه. هاد les tortillas والله العظيم غير يسلكوكم. ونعاود ناكد لكم la grille تاع الفوق و 2 3 minutes maximum. الان جماعة جينا المسقي. La soupe هادي درتها بشوية برك les crevettes ولا لا عندكم شوية دجاج la dinde اللي جات، مكوناتها بسيطة وعلى السريع، ورايحه تكون الوصفة ان شاء الله تاع الفيديو الجاي لحيانا ربي ما تعذبكمش. ودوكا دوك يدخل البرد وكامل les soupes راحين يكونوا très utiles. ما تساوناش في هذاك ال like، ال pouce، المشاركة في القناة، ربي يحفظكم. ان شاء الله الفيديو كان عطاكم شوية طاقة ايجابية وتحمستوا. ديما الواحد لازم يعطي ال courage لروحو، وربي يوفق الجميع. ما بقى لي غير نقول لكم الى الملتقى، سلام.